وادي العقيق. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. ها هو وادي العقيق في المدينة المنورة، والذي ورد في الحديث بأن العقيق واد مبارك. نعم، هذا الوادي له قصة عظيمة وله أثر عظيم على مر التاريخ في المدينة المنورة. ففي صحيح البخاري باب بعنوان باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: العقيق واد مبارك. وفيه حديث عن سيدنا عمر ابن الخطاب رضي الله عنه أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم بوادي العقيق يقول: أتاني الليلة آت من ربي، أي ملك أرسله الله تعالى وهو جبريل عليه السلام أمين الوحي، فقال: صل في هذا الوادي المبارك، يعني وادي العقيق، وبينه وبين المدينة 4 أميال، وقد غطت القصور في الماضي ضفاف وادي العقيق، وهناك ما زال إلى يومنا قصور ترجع للعصرين الأموي والعباسي. وهذا يا أحباب يدل على أنه كان في الماضي كأنه نهر يجري. وهذا أحبابي أيضا يؤخذ منه أنه يجوز أن تقول عن الذوات الفاضلة مباركون. نعم، إذا كان الوادي مبارك فكيف النبي الأعظم صلى الله عليه وسلم؟ وهذا الوادي يحكى أنه فرشت أرض المسجد النبوي في عهد سيدنا عمر بن الخطاب بحصى ناعمة من أرضه. سبحان الله، كان الناس يشربون من مائه ويغتسلون وغير ذلك من أمور التبرك. الله ينفعنا بالنبي عليه الصلاة والسلام.